الخوف هو احساس ونقدر نخاف من حتى حاجه من الله. زعما انت ما كتخاف من والو؟ لا، ما كنخاف من حتى حاجه. وفي نظرك شنو هو الخوف؟ الخوف هو مثلا انك تجي بوحدك في شي بلاصه خاويه والظلام وتخاف لا يجيوك الشفار. يعني انت كتخاف من الشفاره؟ مثلا نقد نخاف من الشفار. اجي تسمع اجي تشوف. موضوعنا اليوم موضوع الخوف. كاين اللي كيخاف من الخوف وكاين اللي الخوف يخاف منه ويقول اوف. مراسلنا في الشارع يدور ويطوف، يتلقى الناس ويسول ويشوف علاش وكيفاش ومناش هذا الخوف. لا انا في الدار ما كنخافش، في الدار كنخرج. انا فاش كنت صغيره في الدار ما كنخافش، كنخرج في عيني حد الان كنخرج في عيني، ولكن في شي بلايص اخرين كنخاف. داكشي علاش. فاش كنتي صغيره كانوا والديك كيخلعوك كيضربوك درتي شي حاجه؟ داك بوعو عندك قوقع ديك اللعبات. الخوف وهام، تيبان لنا الخوف شي حاجه وهام كتخلع الانسان. هذا عندك هادي عندك هادي ويلا ما كاين والو، ولا مشيتي بالصرامه ما تخاف حتى من حاجه كما قلت لك. ولكن الخوف هذه شي حاجه تتزرع عليك في الذات ديالك وتزرع عليك في الفكره ديالك. هذه تخاف منها تخاف منها، ولكن انت اش داك الحاجه اللي غادي يمكن لك دير لك الشبهات والشك. هي هذه علاش أنا كنخوف من الحياة، من نخاف أنايا على وليداتي باش يوصلوا لي في الدراسة ديالهم. عندي بناتي مهندسات باغاهم يوصلوا بسرعة، بغيتهم يخدموا بسرعة. أنا خايفة إلا أنا ضربت واحد المجهود على وليداتي باش يقراو، بغيت نشوفهم في أعلى المراتب، وأنا خايفة دابا واش غادي يوصلوا لدوك الأعلى المراتب اللي أنا سميتها لهم ولا لا. كنخاف على راسي باش انا ما نمرضش، يعني انا استاذه باش نقري الوليدات ديالي ونقري ونشد القسم ديالي دائما. انا فرحانه واخا كنخاف ديما فرحانه، واللي خاف نجا. العقاب ديال الله سبحانه وتعالى. وشنو السبب اللي كيخليك انك تخاف من العقاب ديال الله؟ القرآن الكريم. يعني انت القرآن هو اللي كيخليك انك تخاف من العقاب؟ القرآن هو اللي كيخليني نخاف من العقاب، حيت فيه مذكور فيه داك الشيء. مرحبا بكم خوتي مرة أخرى، واللي في هذا الموضوع غادي نعرفوا أنواع الخوف والأسباب ديالو وشنو هو العلاج من هذا الخوف. هذا الخوف اللي ممكن يوقف أو يشل حركة الإنسان لدرجة أنه ما كيبقاش قادر يدير أشياء اللي هو حابب يعملها. واش كتعرف باللي الطفل مني كتزاد معاه جوج انواع ديال الخوف. الاول فيهم هو الخوف من انه يطيح، والثاني الخوف من الاصوات المجهده او العاليه. فالطفل مثلا ملي كيكون فوق السير كيكون عنده خوف انه يوقع على الارض. كذلك الطفل لما كيتزاد وكنكونوا كنغوتوا بصوت عالي حداه، او كيكون الصوت عالي ديال الموسيقى او صوت الرعد او غير ذلك من الاصوات العاليه، الطفل الصغير كيتخلع ويخاف ويبدا يبكي. ومن بعد الانسان لما كيكبر كتزيد تكبر المخاوف عنده، وتولي عنده مخاوف مثلا من العلو، مخاوف من السفر، مخاوف من الموت، مخاوف من الزواج، مخاوف من المسؤولية. البعض كيخافوا من الظلام، كيخافوا من الوحدة. ممكن نلقاو خوف من كلام الناس، خوف من المرض، خوف من الفشل، أو حتى من النجاح. كل ما كيزيد الادراك ديال الانسان باللي كاين هذا الخوف، كل ما زاد اكثر كذلك هذه المخاوف كتزاد لما يكون الانسان لوحده، وكتقل عنده لما كيكون مع اشخاص اخرين. بزاف ديال الناس كيخافوا انهم يكونوا وحدهم في الدار او ينعسوا بوحدهم، فكتلقاهم كيحاولوا يجيبوا اهل او اصدقاء لهم باش يبقاو معاهم في الدار، وخاصه النساء اللي كيجلسوا النهار كله في الدار، في حين ان الاطفال كيكونوا في المدارس وازواجهم في الخدمه. قبل ما نكملوا الكلام غادي نسولوا الناس مناش كيخافوا ونرجع لكم. الحاجه الخوف هو اول حاجه كيبدا من الصغر. الخوف تربى معنا. علاش كنخافوا؟ انه ملي كتبغي تكذب اول حاجه كتكذب كتاكل العصا. وقتي بالنسبه لي الخوف الرجله. هادشي حنا تربينا من صغرنا خصنا نخافوا من والدينا، كنخافوا من الله اول حاجه. وهادشي كبرنا في الخوف. تخاف من الشفار يتلقى لك، تخاف من شي حد يتلقى لوالديك وليداتك، فهمتي؟ هادشي تربينا فيه من صغرنا. مثلا كنت داخله الطواليت بالليل كان الضو ما كاينش كنخاف. اخشي كنعرف خوف، ممكن نكون في الكلاس كنعرف خوف، ممكن نكون شي اكزام ولا شي حاجه كرتابك علاش كيجينا الخوف. داكشي علاش الخوف علينا حق اخشي، حيت اللي ما خاف من البوليسي كيخاف من شي حاجه اخرى. كل واحد عنده خوف وعنده هاجس من شي حاجه، داكشي علاش. وكنخاف من العلو، ما كنقدرش نطلع العلو بزاف.
هذا الشيء اللي كنخاف منه اني. بالنسبه للخوف انا ما عنديش الخوف اذا كانت تخاف من القانون، اذا شي حاجه للقانون ولا تخاف مرافقه اهل السوء، هو الخوف ديالهم مش حاجه اخرى ما يمكنش تخاف منها. كنخاف من الله اللي خلقني، حيت حتى شي حاجه ما كتخلعني. كنفكر في الظلام، حيت فاش كنكونوا في الظلام كنخاف. انا تنخاف من الله. حاجه وحده اللي كنخاف من الله سبحانه وتعالى، شي حاجه اخرى ما كايناش. والدي ماما انا نهار تموت ضروري خاصني نخاف، حيت هي العزيه الوحيده اللي عزيه في الدنيا، صافي كنخاف لا نفقدها في الدنيا. غادي نخاف من يوم الحساب، ما دايرين والو في الدنيا، الانسان خص يصلي وخص بزاف د الحوايج، هربانين بزاف د الامور. هذاك الشيء اللي خلانا حنا نخافوا من هذا الوقت اللي تنعيشوا فيه. الخوف هو خوف رب العالمين. انا كنخاف من الوالده، نخاف من الوالده والله سبحانه وتعالى. صافي اول حاجه كنفكر فيها هي انني نموت، نكون ما كنصليش. كنخاف من المساله هذه، حيت انا بعدا شخصيا درت ذنوب مع الله سبحانه وتعالى بزاف مع الناس، اذا كنخاف نموت وانا ما كنصليش. كنتمنى يا ربي تغفر لي ونصلي ان شاء الله ونشوف الله عز وجل، حيت انا اصلا ما كنتيش لعباد الله، ما كنتعداش، ما كنصليش. اول حاجه غتسال عليها عند الله سبحانه وتعالى هي الصلاه. ديك هي الخوف اللي كنخاف منه انا في نفس الداخل ديالي. الخوف ماشي شي حاجه وراثيه، لكن شي حاجه اللي كنكتسبوها ونتعلموها مع الوقت، حيث كما قلنا في الاول البشر عندهم فقط جوج ديال الانواع ديال الخوف، خوف سمعي بحال الخوف من الاصوات العاليه، وخوف بصري بحال الخوف من السقوط من بلايص عاليين، ولا الخوف من التعامل مع النار. وهذا الشيء كيبقى خوف طبيعي كرد فعل الاجساد ديالنا قدام الخطر. لكن من بعد كل المخاوف اللي كتكون عندنا هي مكتسبه، والشخص كيكتسبها من النمو ديالو والاحتكاك ديالو مع المجتمع. فمثلا ممكن الاهل يخوفوا ولادهم باش ينعسوا او يسكتوا من الصداع، فكيبقاو يخوفوهم بوعوا او عيشه قنديشه. او ممكن الاهل كذلك يخلعوا ولادهم باللي شي واحد غادي يجي يخطفهم، فكيصبح الطفل عنده مخاوف من الناس، او كيخوفوهم من البوليس، فكيصبح الطفل لما يشوف البوليسي كيخاف. حتى كيصبحوا الاطفال كيخافوا من الاشباح، وهذا بوعوا، ومن الظلام والبوليسي وهذاك الشخص المجهول اللي غادي يخطفوه. ومن بعد يتحول الخوف من كلام الناس والنظرة ديالهم، من الفشل، من المستقبل. وهذا الشيء كله بسبب الأهل والمجتمع اللي كيخوف ولادهم. وهذا المخاوف المشكل ديالو أنه ممكن يستمر مع الطفل من الصغر حتى كيكبر، وممكن ينقلوا حتى لولادو، حتى كتولي الأغلبية من المجتمع كتعاني من الخوف. هنا غادي نسولوا الناس على أسباب الخوف ومناش كيجي، والسبب اللي كيخلينا نخافوا. الخوف ما شنقول لك، ضروري انك انت غتخاف من شي حاجه، ضروري الخوف يعني تربى معانا، يعني ما يمكنش انه يتحيد الخوف. اي واحد كيخاف. علاش كتخاف؟ كنخاف حيت كيقولوا كاينين الجنون، هادشي علاش كنخاف. يقدر اي لحظه يخرج شي واحد. سبب الخوف ما عنديش شي فكره عليه. ما ماشي هو كيجي بوحدو الخوف، انا كيجيني ماشي شي حاجه كيكون عندها سبب ولا شي حاجه، ويقدروا يكونوا اساسيين ولا شي حاجه هما فهمتي. انا المهم كنكون في قسم كيخلعوني، كيقدروا يكونوا اساسيين ولا شي حاجه كيبداو يخرجوا في عينيهم ولا شي حاجه كنتخلع. السبب ديال الخوف ما عرفتش، داكشي كيكون من الصغر. نقولوا تقدر تكون قله الايمان. احساس الخوف غيجيك بشي حاجه لا شتيها ماشي هذيك، تحسي بها وتولي بزاف د الحوايج يوقعوا لك. كتكون هناك اضطرابات كتكون عندنا حنايا في الجسم ديالنا ما كنكونوش حاسين بها. اختي السبب اللي غادي يخليني نخاف هو اللي درت شي حاجه خايبه اللي غادي تغضب الله، وإلا مشيت تبقى ورايا، فهمتي؟ الا مت تبقى ورايا. هذاك هو الخوف الكبير. الا كنتي تسني شي حد ومشيت وما عطيتوش ديالو، فهمتي؟ هذاك هو الخوف الكبير. نقدر نمشي عند الله وما نخلصش الدين ديالي، اما شي حاجه اخرى ما تخلينيش نخاف. والسبب اللي كيخليني نخاف هو عدم التعود على داك الشيء ما معودتش عليه، انا كنسكن في السفلي، داك الشيء علاش كنطلع السطح كنخاف صراحه. كما قلت لك كنخاف من مرافقه اهل السوء باش يطيحوك في شي حاجه اللي ماشي هذيك مزيانه، ولا ما كنتي غادي مع الناس ديال النظام والناس ديال القانون، راه كتمشي غير بالقانون وما تخافش. كل حاجه تمشي غير بالقانون والنظام ديالها وما تخافش. وإلا خرجتي على القانون وخرجتي على النظام بطبيعه الحال غادي تخاف، لان تخاف تطيح في شي حاجه
اللي ما تتكونش في المستوى هي هذيك. سبب الخوف هو الناس اللي هما جديون والناس اللي هما كيهتموا بالحياه ديالهم ديما تيخافوا، والناس اللي هما اش غنقول لك بغاو يوصلوا، بغاو يكونوا هما قدوه للناس، ديما كيخافوا على راسهم، يخافوا من شي حاجه يديروها، يخافوا من هذوك، يخافوا من عليا. السبب ديال الخوف صعيبه باش تعرفها. الخوف كيجي بزاف ديال الحوايج، تقدر تخاف يخرج لك شي واحد بالليل تقدر تخرج بوحدك بالليل في شي بلاصه خاويه مظلمه. كنخاف حيت ما كنصليش، اذا ملي غادي نموت غنسال عند الله سبحانه وتعالى، اول سؤال يسال عليا واش كتصلي، اذا انا ما كنصليش، اذا انا غير موجود. كنخاف من العقاب بزاف، وانا درت ذنوب بزاف كثيره، وكنتمنى من الله سبحانه وتعالى يغفر لي. حين طرات واحد المره كنت طحت كوما في السبيطار، وتفكرت راسي بانني ما كنصليش وديجا داير ذنوب مع الناس. لقيت راسي بانني كنت كنعتبر راسي بانني غير فهمتيني كائن ميت، وربي نجاني من الموت. ورغم ذلك وحنا باقي دابا الحمد لله ولينا زوينين مع الناس، مي مع الله سبحانه وتعالى ما يسمح لنا. بعض المدارس كتقول بما ان الانسان كيتعلم الخوف فممكن الشخص يتعلم العكس ديالو، يعني ممكن يتعلم الامان والطمأنينة. فمثلا لو الشخص كيخاف من الكلاب ممكن يتعلم انه يحبهم، يعني بنفس الاساليب اللي كتكتسب بها المخاوف ديالك من هذا الكلب ممكن نكتسب بها طريقة نتعلمها باش نكسب الود ديالو لما نتعامل معه. الفكرة كلها هي واش انت او انت عندك الطريقة اللي ممكن توقف بها هذا الخوف اللي عندك، او ما عندك حتى شي فكره او طريقه، او ما كتفكرش كاع تتغلب عليه. لانه مرات كتكون اسباب الخوف نابعه من خبرات سابقه، اي من الماضي ديالنا. فكل ما الشخص ما كيعالجش المشكل من البدايه ديالو كل ما كان اصعب، لان المخاوف كترسب وكتجدر وتولي حاجه طبيعيه في حياته، في حين ان الخوف ماشي شي حاجه اللي خاص يعيش مع الانسان حياته كلها. فهنا كاين الكثير اللي كيخاف من العقاب حتى انه كيشل فكر الانسان. وغادي نسولوا الناس واش كيخافوا من العقاب وشنو انواع العقاب اللي كيخافوا منها الناس، ونكملوا الحديث. العقاب ديال الله سبحانه وتعالى. وشنو السبب اللي كيخليك انك تخاف من العقاب ديال الله؟ القرآن الكريم. يعني انت القرآن هو اللي كيخليك انك تخاف من العقاب؟ القرآن هو اللي كيخليني نخاف من العقاب حيت فيه مذكور فيه داك الشيء. لا اختي ما كنديرش شي حاجه علاش كنخاف من العقاب، انا غادا مزيان ما عنديش اش غنتعاقب الحمد لله. اش كناكل العصا ما نكذبش عليك، صغري كليت العصا ديال بصح وتربى معايا داك الخوف، ولكن دابا الحمد لله ملي كبرت وليت كنعرف بزاف د الحوايج الحمد لله ما بقيتش كنخاف، يعني عادي وليت ماجور فهمتي، وليت مسؤول على راسي ما عنديش لاش نخاف. اما في الصغر صراحه كليت العصا داكشي علاش وليت كنخاف. انا تنخاف من العقاب بحالاش مثلا العقاب اللي غنخاف الا درت شي حاجه وعاقبوني عليها نقدر نخاف، حيت كيكون فيه العقاب بحال العصا، بحال كيحيدوا لك التليفون درت شي حاجه عقاب بزاف. الا كانت شي حاجه عقاب اللي غيعاقبوني عليها شي حاجه غراف نخاف ما نديرهاش حيت كاين عليها عقاب. ضروري اي واحد يقدر يخطا يخاف من العقاب، اللي دار بالذنب يستاهل العقوبه. ملي كنكون دايره شي زبله كنخاف من بعض. درتي شي حاجه ضروري كانوا كيخلعوني، كانوا كيضربوني عادي، يعني مش كنكونوا صغار ما كيكونش عندنا العقل. عندك على حسب الوالدين، يعني على حسب التربيه، على حسب بزاف د الحوايج. ملي كنتي صغير كانوا كيخوفوك والديك؟ تقريبا نكون في شي بلاصه عاليه كيقول لي غنلوحوك كذا، هادشي باش بقات ديك النزعه ديال الخوف من الطفوله ديالي حتى لدابا باقي كنخاف من هذا الشيء اللي قلت لك. كتخاف من العقاب؟ كنخاف بزاف من العقاب، ما كنبغيش ندير شي حاجه غتخليني نتعاقب. ضروري العقاب ضروري تخاف منه، هذه حاجه ضروريه بنادم يخاف، اي واحد يخاف من العقاب ديال الله. ما العقاب ديال العبد ما بالنسبه لي انا والو، ما العقاب ديال الله هو اللي نقدر نخاف منه. ملي كنتي صغير كانوا كيخوفوك والديك؟ كانوا كيخوفوني، كيقول لي الا خرجتي غيشدك بوعه. لا اوبليجي اي واحد عنده واحد شويه الخوف رجله، واللي يخاف نجا. هاد الوسائل العاده تنسمعهم عند والدينا، لا خفتي جيتي دخل بكري عندك تمشي تاكل، يوقعوا بزاف د الحوايج. كانوا تيخوفوني والديا
ما تمشيش مع هذا شي حد براني، ما خاصك تمشيش معاه، فهمتي؟ واش كان كيخوفك والديك ملي كنتي صغيره؟ اي معلوم، لان حنا قرينا بالضرب، والعصا ملي كانت كضربني با كان كيضربني باش قريت. الا ما كاينش هادشي وحتى وليداتنا حنا قريناهم بالضرب والعصا باش قريناهم. ايوا هادشي اللي كاين. موجوده دراسات كثيره كتاكد انه كاينه انواع كثيره من المخاوف من الامراض اللي كتكون عند الانسان، لكن واش هذا الخوف ممكن يمنعني ان نتقدم في حياتي؟ الحقيقه نعم، وماشي غير ياثر في حياتي لكن كذلك ممكن ياثر على تربيه ولادي بطريقه سلبيه ونأثر على حياتهم بالسلب. كنلقاو مثلا كتشوف شي كلب وكتخاف منه وتبدا تغوت لما تكون مع ولادها. هاد ردة الفعل ديالها اللي سببها الخوف غادي تخلي ولادها كذلك انهم يخافوا من الكلاب بدون ما يتعرضوا من حتى شي اذيه منهم. هادشي اللي كيوقع كذلك بالنسبه للخوف من المرض. يعني ممكن نكتسبوا الخوف من المرض من الوالدين ديالنا اللي كانت عندهم هاد المخاوف باستمرار وكيبقاو يدخلونا فيها معاهم. والخوف من المرض ممكن يتحول ويصبح الخوف من المستقبل، نخاف نفقد العمل ديالي او نغير اشياء في الحياه ديالي او نبدا مشروع. فكيتحول الخوف الطبيعي الى خوف مرضي. من الخوف المرضي لامراض عضويه، حيث بينات الدراسات ان الخوف كيضعف جهاز المناعه ويمكن يتسبب في تلف القلب والاوعيه الدمويه ومشاكل في الجهاز الهضمي بحال القرحه والقولون العصبي. باش تفادى مشاكل كثيره ممكن يدخلك فيها الخوف، عندي لك 6 ديال الخطوات باش تحرر من مشاعر الخوف. الخطوه الاولى وهي توضيح نوعيه المخاوف اللي عندك. تجيب ورقه وقلم وتكتب انت خايف مناش. لازم تحدد نوع المخاوف اللي عندك. مثلا تكتب انا خايف نمرض، انا خايف نموت، انا خايف نخسر الخدمه ديالي، انا خايف على اولادي او على والديا. ممكن البعض ما يقدرش حتى يكتب مناش خايف لانه خايف يواجه نفسه بالحقيقه. فالمخاوف اللي عنده هذا الشيء اللي كيخلي الخوف يزيد. فحاول تكتب هذه المخاوف اللي عندك بتفاصيل اكثر، وحتى الهموم اللي عندك، لانه في الحقيقه ممكن نكونوا نعيشوا في وهم، والخيال ديال الانسان اللي كيسرح في عقله هو اللي كيكبر هذه الاوهام وكيرجعها حقيقه، وبالتالي كتولد افكار سلبيه. فملي كنكتبوا كل التفاصيل في هذه الورقه نتاملوا فيها مزيان باش نكتشفوا الامور اللي كانت كتخدعنا في حياتنا وحابسانا باش ما نزيدوش لقدام. غتخلي هذه الورقه على جنب حتى تسمع لكل الخطوات اللي جايه، وفي نهايه الخطوات غتاخذها باش تحرقها وتقطعها وترميها بعيد. الخطوه الثانيه استعن بالاحصائيات وبتاريخك الشخصي. فمثلا شوف نسبه الاشخاص اللي كيموتوا من الامراض بسبب الفيروسات بالمقارنه مع الكميه ديال الفيروسات اللي موجوده في الهواء. اكيد ناس قلال. او مثلا شخص يكون عنده خوف انه يركب طياره، خايف من احتماليه انها تطيح وعنده فوبيا منها. شوف شحال عدد الطائرات اللي كيطيروا في اليوم الواحد وشحال عدد الحوادث اللي كتوقع للطائرات. غادي نلقاو نسبه صغيره بالمقارنه مع عدد الطائرات اللي كيطيروا في السماء كل يوم. الواحد لازم يكون عنده تفكير ايجابي وطاقه ايجابيه اللي تساعده انه يتجاوز المخاوف اللي عنده. فجهاز المناعه كيبدا ينشط لما كناكلوا اكل صحي ونمارسوا الرياضه ونتعرضوا للشمس، وكذلك نتمرنوا على التفكير بطريقه ايجابيه. مجموعه من الدراسات كتاكد على ان سواء التفكير الايجابي او السلبي فهو كيأثر على الجهاز المناعه اما بالسلب او الايجاب. اول حاجه كيف ما قلت انك تكتب المخاوف ديالك. ثانيا تستعن بتاريخك الشخصي، انك مناش كنتي كتخاف من الاشياء قبل ما وقع والو، واستعن بالاحصائيات العامه على كل المواقف اللي كتخاف منها سواء المرض او الحوادث. النقطه الثالثه وهو الايمان بالله، وانك تسلم ليه حياتك وامرك وتوجه حياتك لاعظم طبيب اللي هو الله واللي غادي يشافينا من كل المخاوف. بعض الدراسات كتأكد على أن الناس اللي عندهم إيمان بالله هم أكثر سعادة وأطول عمر، واللي يقدروا يتجاوزوا المحن والمشاكل بقوة العزيمة اللي مرتبطة بالإيمان. النقطة الرابعة هو أنك تتخيل أمور إيجابية. فالله أعطانا نعمة الخيال، فخليك دائما متوقع أمور إيجابية وتخيل حياتك بعيدة على كل مخاوف، وما تتخيلش الأسوأ في حياتك ولا لعائلتك، لأن التخيل ممكن يخلق الواقع. قوم ما كنفكروا بشي حاجه ومعمرين بها راسنا ممكن توقع لنا. النقطه الخامسه وهو الضحك، وتمتع بالحياه وتعيش اللحظه. يعني ما تفكرش
في الماضي ولا في المستقبل، فقط استمتع باللحظة والحاضر، لأن كثير من الدراسات كتأكد على أن الضحك والمرح أنه كيزيد يقوي جهاز المناعة. النقطة السادسة أنه تشغل حياتك بأمور جديدة تتعلمها أو تعملها، ما تخليش حياتك بدون هدف. كل ما شغلتي نفسك كل ما كان مزيان بالنسبة لك، حيث هكا ما غتلقاش وقت فين تفكر في المخاوف ديالك. وماشي ضروري تتابع الأخبار لحظة بلحظة سواء على مواقع التواصل الاجتماعي أو التلفزة، لأن كل هذه الأمور كتوقف حياتنا وكتخلينا نشغلوا بالسلبيات. حلقتنا ديال اليوم سالات، وإلا عجبك الموضوع ما تنساش دير لايك، وإلا كنتي أول مرة في القناة ما تنساش تعمل اشتراك وتفعل الجرس، ونتلاقاو في موضوع جديد.